السلام عليكم المشاهدين، مرحبا بكم معايا في حلقة جديدة ان شاء الله اللي غادي نهضروا فيها على جوج ديال الاجزاء. الجزء الاول يكون على les pièces ديال ال trottinette ولا مناش كتكون، والجزء الثاني ان شاء الله غادي نهضروا على ال concept او المبدا ديال العمل ديال هاد ال trottinette. قدامنا كمثال ال Eco Extreme Tank M41، واللي الغالبية ديال الوقت كيكون هاد زعما هاد المبدا ديال العمل راه عامة على كاع les trottinettes، كيكونوا شي اختلافات وشي اضافات فهمتيني في ال contrôleur ولا فهمتيني في اجزاء بسيطه، ولكن كيبقى ال concept هو هو. غادي نشوفوا الاجزاء ديال M41. قررت انني في كل فيديو كنرفق الفيديو بواحد نبدا نزيد في الجنيب بحال التصاور توضيحيين وفيديوهات توضيحيين يكونوا في جنب صغيورين باش تاني ما فهمنيش هكا يزيد يفهمني اكثر. غادي نبداو بالرويضه اللورانيه ان شاء الله اللي فيها moteur brushless 1200 واط. هذا الموتور هذا كيكون عندنا مكونيكتي مع ال contrôleur اللي غادي نهضروا عليه حتى هو. ال contrôleur حتى هو جزء من ال trottinette اللي مهم بزاف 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 بزاف، اللي بدورو كاينين les signaux وداكشي هذا. كاين هذا الكابل هذا اللي كيطلع حتى ال tableau contrôle اللي هو هذا. كاينه la manette contrôle ها هي، وكاينه خلاص manette de gaz ولا accélérateur، تقدروا تسميوها كيف ما بغيتو، كيبقى المهم شنو كدير هنا accélérateur باللغة العربيه. نهضروا على ال contrôleur اللي هو كيف قلنا جزء مهم من ال trottinette بزاف بزاف بزاف. كاين اولا هذا الكابل هذا اللي كيمشي لنا للموتور اللي كاين في الرويضه اللي كيف قلنا سابقا moteur brushless. كاينين les câbles ديال les signaux، كاينين ديال 4 هنايا، ديال جوج في الجنب اليسار وكاينين ديال جوج في الجنب اليمين، راهم les câbles ديالهم باينين. عندنا السلوكه ديال هاد les baguettes اللي كيشعلو هنايا، راه حتى كتلقى سلك فيه جوج خارج، بحال دابا انا نوري لكم، كتلقى سلك فيه جوج خارج من ال contrôleur وربعة، يعني فهمتي بحال قلتي كل جوج كيخدموا لنا واحد la baguette. وكذلك هو مثال بالنسبة les signaux. عندنا كيكون عندنا هذا الكابل هذا، هذا الكابل هذا هو اللي كياخذ لينا من الطاقة من ال batterie، بحال قلتي câble d'alimentation اللي كيعطي الطاقة لهذا ال contrôleur، وهذا ال contrôleur براسو كيصيفط لنا فهمتيني الطاقة للاجزاء الاخرى. كاين عندنا هذا ديال ال charge، هذا كيكون branché مع ال batterie، الا شفتوه هما السلوكه ديالو غاديين حتى ال port charge هنايا، هذا كيكون دايز direct لل batterie. واخا كيكون عندنا هانتوما هذا فيه 3 ديال السلوكه، كيكون غادي للبوله ديال الاخر ديال stop، باش فاش الا شعلتيه هما بجوج كيكون الاحمر والكحل، هادوك ديال l'alimentation، وهذاك الخضر كيكون ديال ال data، هو اللي فاش بحال دابا الا فرينيتي هو اللي كيعطي داك le signal باش الطول ديال الاخر باش يشعل، يزيد يشعل اكثر، فهمتي؟ المهم هو اللي كيعطينا المعلومات. واخا وكيكون عندنا هذا راه فيه بزاف ديال الالوان وخارج منه هاد السليك هذا فيه جوج، هذا كيكون غادي البوله LED ديال القدام ها هو ماشي، راه كيكون orange وقهوي. وعندنا هذا كيكون غادي لل tableau de bord، شتي هو اللي كيعطينا المعلومات شنو سميتو ال contrôleur باش يرسل لنا معلومات للاجزاء الاخرى. نرجعوا للموتور. بالنسبة دابا لهذا الجزء هذا اللي غادي نهضروا فيه على ال concept ديال العمل ديال ال trottinette، لحقاش الاغلبية ديال الاوقات والاغلبيه ديال les erreurs كتكون ال trottinette ما كتشعل، وبحال دابا كتعطي شي erreur اللي كيكون جوج ديال الاحتمالات. اول حاجة الاحتمال الاول هو يكون ال branchement ماشي هو هذاك، يعني شي كابل ما مكونيكتيش مزيان. الاحتمال الثاني هو يكون داك الكابل هذاك تحرق ولا شي حاجة. واخا فهمها هادي. نرجعوا للموتور ديالنا. كيف ما قلنا الموتور ديالنا براسو كيستمد المعلومات والطاقة ديالو من هذا الكابل هذا اللي جاي من ال contrôleur، فهمتي؟ يعني باش يتحرك بشنو سرعة يتحرك، ولا بحال دابا واش الواحد، واش جوج، واش ثلاثة، d'accord. هذا كاينين les signaux تا هما كيستمدوا، فهمتيني، المعلومات ديالهم. هاد ال contrôleur اللي براسو هو كيستمد معلومات من ديك la manette. بحال دابا الا وركتي على ال signal في اليسار، هو كيصيفط معلومات مع داك الكابل اللي كيدوز حتى لل contrôleur، وكتولي كيخرج معلومات من ال signal واش يشعل ولا ما يشعلش، فهمتي. وكذلك مثال هاد les barres LED، البولا LED القداميه، يعني واحد المبدا اللي هو مبدئيا ساهل، ويعني بنادم يتعلم هاد اللعيبات. ربما كيف قلت لكم يقدر يكون غير شي كابل ما مكونيكتيش مزيان كيعطيك l'erreur، كتشوف trottinette كتشعل لك، يعني فهمتي، راه خدامه ولكن عطيك l'erreur، فهمتي. ما نهضروش على الا كان، فهمتيني، تحرق لك شي حاجه، هذيك كيحتاج واحد جوج ديال les machines، soit un testeur multimètre راه كيتباع في ال droguerie اللي نديرو دابا نشريوها نديرو بها شي حلقه، كتقدر تيستي ما بين les câbles الا كنتي كتعرف. انا كنصح كاع الدراري، الا ما كنتيش كتعرف الحاجة ما ديرهاش، يرحم الوالدين. انا ما كنوجه حتى شي واحد لشي حاجه، انا دابا كنوريك غير كيفاش دير واحد diagnostic اولي اذا كان عندك المشكل، d'accord. اما الا كانت شي حاجة محروقة ولا شي court-circuit ولا شي حاجه، من الاحسن تديها لشي معلم، d'accord. راه كيكونوا جوج ديال الاجهزه، واحد انا لقيتو في AliExpress، والثاني تقدر تشري غير من ال droguerie، كيدير بشي 60 درهم، كتيستي هذاك، كيتيستي لك ال voltage و l'ampère وداك الشيء. وكاين الاخر ديال هو testeur ديال ال contrôleur، دابا نحط لكم التصويره ديالو، فهمتيني، مع الفيديو باش تشوفوه. تقدر تيستي به ال contrôleur. غير هو راه les contrôleurs راه كيختلفوا، كيكونوا فيهم على حسب انا ما شفت وقلبت، استنتج واحد الحاجة بان ماشي استنتج، كاينين فيديوهات توضيحيين، انا هادشي كنتعلمو، غير انا كنحاول نختصر لكم. راه كيختلف من كيكونوا فيهم اضافات، كاين واحد كتلقى فيه حاجه، واحد ما كتلقاش فيه حاجه، فهمتي. غير هو المبدا العمل ديالهم راه واحد، كان هادوك كيبقاو اضافات. المهم ان شاء الله هاد ال trottinette هادي راه وقع فيها واحد l'erreur، ان شاء الله تنصلحها. هذا غادي ندير عليها vidéo complète اللي باش تشوفوه وتستافدوا حتى نتوما. راه درت واحد سلسلة الحلقات على les codes erreur اللي بدينا كنكتشفوا فيها حاجة بحاجه، d'accord. وواحد الحاجة اللي كنبه ليكم ليها الشباب، كي تكون كتقاد trottinette ديالك ولا بغيتي تقلب ولا شي حاجه، راه ولا كان شي كابل ما مبرونشيش وبغيتي تعاود تبرونشيه، الله يخليك طفي ال trottinette ديالك ولا كاع انت حيد الكابل ديال ال charge مع ال batterie، فهمتيني، وعاد قاد داك الكابل، الله تفاديا يوقع شي court-circuit ولا شي حاجه. يلا خليتكم بخير، ان شاء الله في الفيديو الجاي اكتشفوا شي حاجة ونعاودوا نفهموها مجموعين.